هلا حبايبي، سووا لك explore ومشاركة ال50 واحد حتى البث الكل يشوفه، وراح اخلي اهلي يسلمون عليكم وراح اشوفكم اهلي. شوفوا شباب، هذا بيتنا، هذيك ام هناك قاعدة. صعدوا صعدوا البث، خلي الكل يشوفه. يا هلا بالشباب، نورتوني. حبيبي ابو حمودي، حمودي شلونك؟ زين الحمد لله. حمودي حبيبي، ايش عجب ما لازم تليفونك؟ تقلب بالتيك توك؟ تلعب بوبجي؟ بوبجي ألعب مرات، بس تيك توك ما عندي، أبوي ما يقبل لأن بعدني صغير. عم صدق كذب ابو حمودي؟ احنا بال 2023 وراح ندخل بسنة ال 24، وهذا النوع من الثقافة والتطور والاطفال كلها هيك. لك بابا، يا ثقافة يا تطور، هاي ايش بيكم انتم؟ يعني شنو تخلي طفل يفتح برامج ومواقع تواصل وبدون مراقبة ويظل يسرح ويمرح بكيفه؟ هاي ايش بيكم انتم؟ عمي شكو بيها؟ شنو السالفة؟ يعني هو طفل صغير، اذا من هسه ما علمه الشيء الصح من الغلط، من يكبر شي يصير؟ يصير صاحبنا. ابو حمود ايش بيك؟ شو انت مكبر السالفة؟ شكو؟ لك بابا، شنو مكبر السالفة؟ يا معود، انا ابني اخذه لمدينة العاب، اخذه للمسبح، افتح له يوتيوب يباوع اشياء بعمره، يعني اشياء على قده، خو ما انطيه تليفون وانطيه اكل او ما اعرف شو يسوي ما يسوي. والله ابو حمودي كلامه كله حكي. ضحكوا ضحكوا عمي، احنا كبار ونعرف، ولو هي حتى الكبار ما ادري ايش بيها هالايام. شنو قصدك ها ابو حمودي؟ لا مو قصدي شيء، بس اقول الله يحفظ ويستر العالم. لك ها محمد، هاي اخوك مروان شو مسوي؟ خير، شو مسوي؟ لك فاتح بث ومطلع اهلك كلهم بالبث، امك واختك والناس كلها شافتهم. شلون؟ لك هاي جال كارثة. شكو؟ شو بيكم؟ شنو هالصياح؟ شنو السالفة؟ شكو كنتوا يمي بس لا تعاركتوا. شنو ما تدري؟ لا، شكو؟ لك اخو محمد الصغير فاتح بث ومطلع اهله كلهم بالبث. لا. والناس كلها شافتهم، المنطقة كلها شافتهم، هذا ما يعرف، يريد بس مشاهدات وتعليقات. لا والله خطيه، لك هاي كارثة هاي مال الاطفال. ها ايش قلت لكم؟ هذا التطور والثقافة اللي تحجون عليها، التليفونات بيد الاطفال او ما تدرون شي ينزلون ما ينزلون، شي يسوون ما يسوون. لك ما اقول بس كلمة وحده، الله يستر العالم.